الكيف الكيف كيفي الكيفي. عرفتوا اش بغيت نقول لكم الخوت؟ قال لك شنو غتقولوا للناس المتابعين ديالنا؟ 50 vlog. 50 vlog. Suscribiros o dar like. تهضروا عليها. Hola, bueno, nos vamos a montar en la noria, ¿vale? شي حاجة اللي ناضيه الخوت، انت ناس الشكال عايشه الحياه. اليوم لقيتونا نمشيو لواحد البلاصة اللي غادي خصكم ضروري تكتشفوها معنا. ياك زيد. واحد بلاصة ناضيه. ناضية. نمشيو نكتشفوها، يلا خليكم معنا باش تكتشفوها كاملة معنا. من بعد ما وصلنا la gare ديال ال train، غادي نقطعوا ال billet ديالنا اننا باش نركبوا في ال train ونتوكلوا على الله نشدوا الطريق. المهم حنا كنتسناو ال train يجي، هكا جالسين الخوت، بحال ما كاينش الناس بزاف اليوم على حساب النبيضات. المهم احنا ركبنا الخوت وغادي نمشيو نشدوا الطريق لهاد البلاصة هادي اللي هي بلاصة كاتالونيا الخوت، اللي بغيتكم كاملين تكتشفوها معايا. وخليكم معايا، غادي تشوفوا شي حوايج اللي غادي يعجبوكم بزاف واللي غادي يصدموكم في نفس الوقت. المهم الخوت غادي مع العائلة وكل شيء، ها نتوما البديه ديالها. حنا بدينا من هنا، كتبدا تبان لك بلاصة كاتالونيا. بلاصة كاتالونيا واحد الساحة اللي واعرة بزاف، فيها الحمام معروفة به، فيها بزاف ديال الحوايج اللي ناضيه بزاف. المهم جينا نعطيو الحميمات الماكلة كيف كتشوفوا. هنايا الخوت كنا جايبين معنا الروز، جبنا مع الروز وبدينا كنعطيو الحمام كنتصوروا معاه. ملي كتحط له الماكلة كيجي يحداك ويتصور معاك، ما كيخاف منك ما والو، ماشي بحال الحمام ديال بعض البلايص الخوت. المهم شي حاجة اللي ناضيه، هانتوما الخوت تلقاهم كيجيو لعندي عادي، ما خايفين مني ما والو. المهم شي حاجة اللي ناضيه بزاف. هنايا تعلقت فيا واحد الحمامة الخوت، ما بغاتش تنزل. المهم شي حاجة هانتوما كيف كتشوفوا، والله الا شي حاجة واعرة الخوت. هنا كتحس بزاف ديال الحوايج اللي زوينين كيخليوك تزيد تكتشف هاد البلاصة هادي، صراحة واعرة بزاف. هادشي علاش هاد البلاصة سياحية 100% كيف كتشوفوا الخوت. والله شي حاجة اللي صراحة اي واحد كنتمنى يجي لهاد البلاصة هادي، اللي غادي تشوف فيها بزاف ديال الحوايج اللي ما عمرك عشتيهم في حياتك الخوت. والله يسهل على كل واحد. هذا واحد السيد اللي داير بحال هاد التمثال هذا، كيتحرك، كتحط له الفلوس، كي شحال ما حطيتي له عاد كيطلق داك الدخان ديالو وكيدير هاد الحركة هادي وكيتصوروا مع الناس، زعما شي حاجة اللي واعرة بزاف. واحد الحاجة لاحظتها الخوت هنايا ناضيه الصراحة، هذا كنت لاحظته برج ايفل، راه جابوه لنا، جابوا الراس ديال برج ايفل لهنايا. Hola. يلا قولوا شي كلمة، قولوا شي كلمة يلا. Hola. تحياتي لكم. شو الناس كيتلاقاوني يتصوروا معايا، les fans ديالي. Estamos en Barcelona. هادو les fans ديالي كيتصوروا معايا. شكرا بزاف، ما تبقاوش لاصقين فينا، صافي يسطا الله يعاون الله يعاون. No. وهذه كتعتبر اكبر واجمل واحسن ساحة هنايا في بلاصة كاتالونيا الخوت، الصراحة ناضيه بزاف، شي حاجة ناضيه واعرة بزاف الخوت. غنخليكم تكتشفوها، بقاو معايا. هذا message لاي واحد الخوت تقول لك اوروبا ما فيها ما يدار، اوروبا خايبة. صراحة برشلونة فيها ما يدار بزاف وفيها ما يتشاف بزاف، شي حاجة اللي ناضيه بزاف الخوت. تحياتي لكم. شوف، انا بلاصة كاتالونيا الخوت، فيها بزاف ديال الحوايج سياحية. دابا عاد عرفت علاش السياح كيجيو لهنا بزاف، وعاد عرفت علاش كتمتاز هذه بواحد الشعبية كبيرة. صراحة كيف ما كتكتشفوا معايا الخوت، راه ما كنبغيش نهضر بزاف باش نخليكم تكتشفوا معايا وتشوفوا هاد الحوايج اللي كنستمتع بهم هنا الخوت. راه شي حاجة ناضيه. ها انتم الخوت، ها البحر حدانا، كلشي حدانا. تحياتي لكم. هنايا في هاد الشيء هذا كتلقى الجبال الخوت، راه الجبال لهيه. وفي هاد الجهة هادي، كتلقى الميتروس وكلشي، وفي هاد الجهة هادي كتلقى البحر. هاد الجهة هادي اللي من مورايا راه كتلقى البحر. ها انتم الخوت، راه قدامي البحر، المرسى، كلشي كاينه. صراحة شي حاجة ناضيه. خليكم تشوفوا هاد المناظر اللي واعرة بزاف. تشوفوا. الخوت، خليهم الناس يتصوروا معنا، المتابعين ديالنا. الصراحة تحياتي لكم. يلا قولوا حسين vlog. حسين vlog. شنو غتقولوا للناس المتابعين ديالنا؟ حسين vlog. حسين vlog. Suscribiros o dar like. Hola, nos vamos a montar en la noria, La ¿vale? noria muy alta de Barcelona. Vale. Muy alta de Barcelona. En Cataluña. يلا هضروا على هذيك، راه هضروا عليها. Hola, bueno, nos vamos a montar en la noria, En la ¿vale? noria. De Es muy Cataluña, en alta. Barcelona, هذا ¿vale? ال message هذا للناس اللي ما كيفهموش العربية و les fans ديالي ما كيفهموش Somos العربيه، راه هما traductoras. Traduction. En plan, quien no sabe árabe, pues te lo traigo. Mira, estamos en Barcelona, en Cataluña, ¿vale? Estamos en el mar, ¿vale? En Barcelona. Nos vamos a hacer trenzas, ¿vale? Después os enseño el resultado parte 2, ¿vale? Pues como sabéis. هاد جوج متابعين بغاو يقولوا لكم شي حاجه، ما عرفتش شنو بغاو يقولوا لكم. يلا الكلمة لكم. امشيو واحد اللعبة اللي أيوة. كنا في برشلونة. زيد. اسمها نوريا. بزاف. شنو سميتها؟ نوريا. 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 صافي. هي هذيك هادو هما الكبيرة. ال guide ديالي الخوت. اخيرا لقيت guide، اول واحد في المغرب كيلقى guide اسبانيونيا، وكيحاولوا انهم يوريوني بزاف ديال الحوايج اللي غادي نبارطاجيهم معكم. خليكم معايا انتم الخوت كي تشوفوا احسن منظر ناضي صراحة مع les fans ديالي، صراحة شي حاجة ناضيه. ها انتم الخوت غتشوفوا شي حاجة اللي ناضيه، شي حاجة اللي ناضيه. غادي نروح للمرسى هنايا الخوت. هنايا كيجيو الناس بزاف السياح. كيف كتشوفوا هذه المرسى ديال بلاصة كاتالونيا، واحسن بلاصة بالنسبة للسياح ديال العالم كامل. كاينه تشينا، كاينه باكستانوس، كاينه الناس ديال روسيا، كاينه ديال انحاء العالم كامل كيجيو لهذه البلاصة هذه، وهي اشهر بلاصة كاينه في العالم، هي هذه البلاصة كاتالونيا. كيف دابا نحاولوا نمشيو لديك البلاصة راه اللي فيها ديك جوج باطوات ونكتشفوها، وتزيدوا نتوما تكتشفوا هاد الحوايج اللي واعرين بزاف. وهذه احسن وحده عندي في هذا ال vlog هذا، واحسن guide وتا هذه. المهم هادو هما ال guide ديالي باش تكونوا عارفين الخوت. شوف الحوتات كيبانوا من هنايا، كيبانوا. اللي من مورانا هي تشرح لكم ال guide ديالي، غتشرح لكم شنو هو الدور ديال هاد اللي دايرة بحال ديال السيركو، شنو الدور ديالها؟ هذه اسمها نوريا. وكيركبوا الناس. هذه بحال feria، هي feria. وكيركبوا الناس تيدوخوا. صح صافي، هادشي اللي كاين. يلا هادشي اللي كاين الاخوان. صافي، باش كيعجبوك هاد الناس الخوت، والله الا خادم البلاد ديالهم 100% الخوت. هانتوما كيف كتشوفوا راه داخل البحر بزاف، واصل لوسط البحر، باقا دايرين هاد الطريق هادي اللي وسط البحر اللي كيمشي فيها الناس بزاف صراحه. ها انتم كتشوفوا المرسى الباطوات شي حاجة اللي ناضيه. انتم الخوت كلشي ناشط، كلشي ناضي هنا، حتى شي واحد ما كيتسوق لشي حاجه. المهم شي حاجة ناضيه. كيف كتشوفوا هنا جا الجبل، وهنايا المدينه، وهنايا البحر، هنا كاملة البحر. ملي كتدخل لداخل اللي كيعجبك هو ما كيوقفهم لا بحر لا حتى شي حاجه. المهم ديما هنا كتلقى شي حاجة ناضيه، ديما كتلقى بلاصة سياحية هما كيختارعوها. وهذا اكبر مطعم كاينه، بحال ماكدونالدز. المهم اكبر مطعم كاينه في هذه البلاصة ديال بلاصة كاتالونيا، الصراحة اللي ناضي بزاف. ها انتم كيف كتشوفوا ما كيتوقفهم حتى شي حاجة باش يديروا اي حاجة سياحية الخوت، لا يستافدوا منها ويدخلوا منها الفلوس بزاف. والصراحة تستاهل البلاصة كيف كتشوفوا، تستاهل وسط البحر. دابا حنا راه ضربنا 2 كيلومتر وسط البحر الخوت، وباقي بحال اللي غادي وسط المدينة كيف كتشوفوا. هنايا حاجة كتنسيك في حاجة الخوت، هنايا حاجة كتنسيكم في حاجه. المهم كتشوف بزاف ديال الحوايج اللي كيخليوك ما كتملش انك تبعد من هذه البلاصة هذه، ما كتملش منها. كاينه بزاف ديال الحوايج اللي يخليكم انكم تستمتعوا بهم صراحه. واش فهمتوا شي حاجة الخوت ولا؟ ها انتم الخوت دابا كيسحابكم انا راه لتحت، ولكن انا الفوق. كيسحابكم الفوق، انا لتحت، انا راه هنايا. جيتو تشوفوا ها حيت هاد الاوتيل هذا ولا هاد القهوة هذه راه كتعكس هاد الشيء، كتعكس بحال المراية دايرة. شي شو المتابعين فيما مشيت كنلقاهم المتابعين ديالي. خليكم معايا الخوت، غندخلوا نكتشفوا هاد ال supermercado اللي جا وسط البحر، تقريبا شي 2 كيلومتر وسط البحر الخوت. غنخليكم تكتشفوه. المهم ها هو هذه الدخلة ديالو الخوت كيف كتشوفوا، خليكم معايا نتوما الخوت كيف كتشوفوا شي حاجة ناضيه. المهم راه جا وسط البحر، راه جا شي حاجة عالم فوق عالم، فيه ال ascenseur، فيه اي حاجة كطيح لك على بالك هنايا. هذه واحد البلاصة كيتصوروا فيها الدراري الصغار وكيتصوروا فيها على حساب راس العام وداير النبيضات كيقولوا له. الناس كتحتفل هنايا براس العام وصافي. المهم حنا عا كنصوروا الخوت، ما كنحتفلوش حنا، مسلمين نتوما عارفين هادشي. اغلبية ديال المحلات هنايا سادين على حساب محتفلا هنايا، صافي الا احتفلوا راه محتفلين، ماشي بحالنا في المغرب صراحه، واخا كيكون العيد ولا شي حاجة كتلقاهم فاتحين. هنايا صافي كيحترموا الاعياد ديالهم، كيحترموا بزاف ديال الحوايج، كيفتحوا على المحلات اللي مهمين. المهم الخوت نحاولوا هما ال manager ديالي، هما ال guide ديالي، غادي يشرحوا لكم اش كيديروا هادو هنا، اش كيديروا. هنايا كيشوفوا عينين. العينين زين. وتصوروهم وتديروه في التليفون، في pantalla. هادو كيديروها في الشاشة ديال التليفون ديالهم. تبارك الله عليك. المهم هذه البلاصة ديال اللعابه الخوت، ديال الدراري الصغار، وبحال الفرية يعني بحال العاشوره. هذا الخوت ديال بابا نويل، هذا ديال القاموس، هذا راه ماشي حقيقي. المهم حنايا شوف ما نحتفلوش به، حنا مسلمين، ولكن نخليكم تكتشفوه عن قرب وصافي. هادشي اللي كاين، ها هو الناس كيصوروا معاه. تحياتي لكم كامل. انتم الخوت كيف كتشوفوا هنايا كيبيعوا الحلويات ديال النبيضات ديال دايرة بحال العاشور ديال المغرب. المهم شي حاجة ناضيه الصراحه. ها انتم الخوت كيف كتشوفوا هادو بريوات ديالهم، ها انتم شوف كي دايرين، شي حاجة ناضيه. المهم شي حاجة رانا هادو دايرين بحال المهرجان، فهمتي، شي حاجة. هما الحلويات ديالهم، هادو مكملين قرايتهم، الحلويات ديال العاشور ديال المغرب، هادو مكملين القراية ديالهم، شادين الباك ديالهم، فهمتي. هانتوما الخوت المغاربة فيما مشاو دايرين البصمة ديالهم، شي حاجة اللي ناضيه. هادشي ديال المغرب الخوت كيف كتشوفوا، ها انتم التقاليد المغربية كاينه في برشلونة الخوت كيف كتشوفوا. المهم ديما كتلقى البصمة المغربية الخوت طاغية هنايا. هذا اللحم ديال الحرام، اللحم ديال الحلوف، المهم اللي ما فيه ما يتشاف، معاه شراب، اي حاجة حرام هنايا كاين عند هذا المسخوط هذا، الله يهديه وصافي. هادشي اللي كاين. هذا العصير الخوت، شي حاجة اللي ناضيه. ها انتم كيف كتشوفوا العصير بدل باي حاجة بغيتوها. Thank you so much. شي الحسين vlog، لوسين vlog، say thank you. هما الخوت الزيتون ديال النصارى كيف كتشوفوا، شي حاجة اللي ناضيه بزاف. هاد خيتي حتى هي كتهضر مع الناس بواحد الطريقة اللي في شكال باش كيجيو عندها ياخذوا من عندها الزيتون. خليكم تشوفوا، بالكم صغير الخوت ولكن راه كبير بزاف، كيف كتشوفوا راه كبير كبير، راه كبير. شو راسها قداش والزيتونه قداش، شفتوها. Gracias. نتوما الخوت بنادم زاهي هنايا وناشط، كلشي شاد بلاصة فين كياكلوا. المهم مطعم في الهواء الطلق، حدا البحر، حدا المرسى. المهم شي حاجة ناضيه. كتلقى الديور هنايا اللي قدام هو اللي كاين داير لهم الترميم، شي حاجة سياحية الخوت، اللي الصراحة العين ديالك ما تعياش هنايا. حاجة كتنسيك في حاجة الخوت، وشي حاجة راه بلا ما نقول لكم. واحد الحاجة الخوت اللي لاحظتها هنايا بزاف، كاين هنا الشينوا بزاف، يعني تشاينا بزاف. صراحة طاغيين على برشلونه. كيبان لي الوجهة المفضلة ديال الشينوا هي برشلونه، وخصوصا هاد البلاصة هذه. هادو الاثاث ديالهم الخوت، يعني شي حاجة اللي طبيعية عا بالخشب كيف كتشوفوها. هما نقربوا نشوفوا شي حاجة اللي ناضيه. المهم هذه طويبله كدا. المهم بزاف ديال اللعيبات هنايا طبيعيين، صراحة شي حاجة اللي واعرة. ها انتم هاد الفقاعات كيصايبوهم هنايا، كيلعب بهم هاد خونا، انت كلشي كيلعب معاهم، نحاولوا نلعبوا معاهم حتى حنا. فقاعات ناضيه. الكيف. Thank you so much bro. Thank you so much. الكيف الكيف. What is mean كيف؟ ¿No sabes qué es كيف? No, I don't know. ¿Qué es eso? انتم الخوت باش معروف في المغرب، مرويكوس مرويكوس كي dime كيف dime algo dime. الكيف الكيف. البحر الخوت كيبان لي هايج، شي حاجة اللي ناضيه. حنا جينا للبلاصه ديال البحر. المهم هاد البلاصة هادي الا بقيتي تابعها غتجيبها في راسك، يعني غتخرج في المغرب. هذه واحد التصويره لبرشلونة، لهاد البلاصة بالضبط اللي غادي نشوفوها 1995. ها انتم الخوت كيفاش كانت، شو دابا كيفاش ولات. ها انتم شتي كيفاش كانت وكيفاش ولات الخوت. المهم شي حاجة اللي بلا ما نهضر عليها، هضره على راسها. انتم الخوت هاد البلاصة هي مادارو وحداها بادالونا كيف كتشوفوا هذاك الشيء اللي كيبان لكم القدام. المهم شي حاجة اللي ناضيه الصراحة الخوت. غنشوفوا هاد خونا هذا هو كيدير الموسيقى هنايا. Ela soubesse que quando ela passa, o mundo inteirinho se esfria. Fica mais lindo por causa do amor do bafafafá. هادو الخوت شي حاجة ناضيه. هادو هنايا اللي طلعت له الدنيا في راسو كيطلع يركب في هادو. هما انتم كتشوفوهم شي شحال عاليين، ها انتم ناضيين الصراحة. اللي طلعت له الدنيا في راسو بغا يموت كيركب فيهم. هانتوما الخوت هادي كدير لهم هاد بحال المرأة الذهبية، يعني هنا فين كيتصوروا معاها بهاد الطريقة هادي. غنقربوا لحداها ونشوفوها عن قرب. انا نجيو حداها ونتصوروا معاها، نحاولوا اننا نتصوروا معاها. ما بغاتش الخوت تصور معنا هادشي اللي كاين.